شوفي اختي من بعد ما غسلت ايديا، شوفي الايد اللي فيها، اللي درت فيها، شوفي اللي ما درتش فيها، شوفي وشوفي الايد اللي درت فيها. اختي راه ملي كنعتنيو بالبشره ديالنا، راه ملي كنعتنيو بها راه حنا كنعتنيو بها، ومني اختي ما كتعتنيش بها راه كيولي وجهك حالته. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ المهم البنات، انا جبت لكم اليوم واحد الوصفة اللي هي زوينة بزاف وكتوحد اللون ديال البشرة وكتعطي واحد اللمعان. المهم اختي، راه هذا المكون اللي غنعطيكم راه معروف ومعروف بزاف اختي، معروف تجبيد البشره، كيحيد التجاعيد وكيوحد اللون وكيسد المسامات. المهم واحد المكون اللي هو زوين بزاف ومعروف. المهم اختي، عندنا لبان الذكر. شتي اختي، عندنا لبان الذكر، ها هويا اللبان الذكر، راه زوين اختي للبشره، راه كيعطينا واحد اللمعان للوجه وكيجبدها لينا، وكيعطينا حتى ديك la brillance اللي كتكون في الوجه، بحال نقولوا ديك ابره النضارة كيعطيها لينا هو بلا ما نحتاجو نمشيو نديروها في اثمنه في المصحات وفي داكشي. المهم بقاو معايا. دابا هادو غنشدوه، غتشديه اختي، غادي ديريه في شي كويس، ديري القياس اللي بغيتي بحال هكايا، المهم القياس اللي بغيتي نتيا، وغادي تعمريه بالماء وغادي تخليه اختي يبات ليلة كاملة. غادي اختي تعمري عليه الكاس اولا تنصي عليه الكاس وخليه يبات الليل كله حتى الغد ليه عاد باش ديري به الوصفة. المهم اختي، انا عندي ها هو، انا مصايباه، ها هو درته من قبل باش مني نبغي نخدم به نلقاه موجود. شوفوا اختي اللون ديالو كيفاش كيولي باش كتعرفي اصيلي، شتي كيولي بحال اللون ديال الحليب، ها انت شتي باش كتعرفي اختي راه اصيلي. المهم اختي، انا غادي ناخذ واحد الصفايه دابا باش ناخذ هذاك الماء ديالو نخدم به. شتي اختي، ها انت. المهم غادي نجيب واحد الصفايه دابا باش نصفيه. المهم اختي، ها انت شوفي، انا غادي نصفي دابا الماء ديالو وانا غادي نوريكم هذاك العلك اللي بقى فيه. بسم الله. ها انت اختي شوفي كي كيولي كيتقطع، كيولي لاصق بحال كتقطعي فشي مسكه. شتي، ها انت غادي، ها انت شوفي شتي كيفاش كيولي، ها انت كيولي بحال ديك المسكه ملي كتكوني كتنضغي فيه باش كتعرفيه اختي راه اصيل. شوفي كيفاش ولا، ها انت راه ملي كديري ليه بحال هكا كيتعلق بحال المسكه. هذا اختي هو الاصيلي، ها انت شتي. دابا انا غادي نبقى نحكو بحال هكا بشي معلقه باش هذاك الشيء حتى هو بحال هذا الشيء حتى هو يطيح ليا تما في هذاك الماء حيت بغيتو. المهم اختي، ها انت غندير ليه بحال هكايا وكنديرو في الماء، ها نتوما في داك الماء ديالو النيت كنحكو بحال هكا وكنديرو في الماء. هو اختي راه غادي تقدري ديريه غير في الفخاخ، راه عرفتي كيعطيك واحد النتيجة رائعة. راه في واحد الريحة مجهده البنات، هانتي شوفوا دابا اللون ديالو كيفاش ولا ملي كتبقاي تحكي، شتي اللون ديالو كيفاش كيولي. دابا انا راه مدخله هاد الصفايه، شو راه مدخلاها في الماء باش داكشي اللي غادي يتحك يدخل ليا الماء لهذاك الماء ديال اللبان الذكر. ودابا اختي شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ اختي، غادي ناخذ النشا. المهم بقى عندي هاد شوية هذا غادي نخدم معكم عشوائي. راه كما قلت لكم العمرة الطويسات هادو كنحطهم وكنخليهم عندي. نتوما البنات اللي عندي اللوينات ديالهم، هانتوما ال pistache، ها ال marron، ها الترابي، ها الموفي، كلهم البنات كنشدهم كندير فيهم داكشي اللي بغيت ديال الوصفات وكنحطهم عندي ملي كنبغيهم. ها نتوما كنبغيهم كنجبدهم كنلقاهم حدايا قراب. بسم الله. دابا غادي ندوب هذا بحال هكايا. شو البنات، انت راه ما كيبقاش متكتر دغيا كيذوب. ما حنا فهمتوا ما والو. ها نتوما، وغادي نزيد واحد شوية ديال الحليب بودره. نديرو نيدو ولا المهم اي حليب عندكم خدموا به. شو اختي راه ما كتبقى حتى شي حاجة، ديما خاوية انا. قولي مالك غير شوية عليك مع من مزاربه. شي هانتي ما كيبقى لا مكتل لا حتى شي حاجة. المهم دابا انا غادي ندير فوق البوطه حتى غادي يتجمع ليا، يختار يعقد يولي كريمة، ونرجع معاكم. هانتي اختي دابا غادي نرجعو في هاد الكاس نيت اللي كان فيه. شوفي كيفاش ولا. هانتي شتي هذا هو الكريم اللي بغيناه بحال هكا اختي يكون. غادي نرجعو هنا، راه كما قلت لكم هاد الكاسرونه هادي دايرها على حسب الوصفات. صافي غادي نخليه حتى غادي يبرد واحد شوية. البنات بالنسبة اللي وجهها ناشف دير اي زيت كيجي معاها، زيت اللوز الحلو اولا زيت جوز الهند اولا ديك فيتامين سي. المهم اي حاجة اللي كتجي لك اختي مع البشرة ديالك ديريها، حيت دابا واخا نقول لك انا هذا يجي لي مع وجهي، يقدر انت ما يجيش لك مع وجهك، فهمتي؟ راه حيت كل وحده والبشره ديالها. المهم اختي راه هاد الوصفات هادو راه ما كنجيبهم لك، راه حتى كنجربهم على وجهي وكيعطيوني نتيجة، عاد باش اختي انت كنحطهم لك في القناة. راه ماشي غير كنلحق وكنحطهم لك انت، لا حتى كندير تجربه. واختي كنت كنحط فيديوهات بزاف وكنشوف التفاعل ما كاينش، ما بقاش التفاعل، ما عرفتش علاش داكشي. كتشوفي التفاعل ما كاينش وانت كتقلي. قسما بالله البنات الوصفات بزاف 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 مجربه و100%. المهم كنتمنى يكون التفاعل باش ان شاء الله نحط لكم وصفات زوينة. راه كله قناتها وكاينين هاد الوصفات في قنوات اخرين، ولكن اختي راه كل وحده والطريقة ديالها وكل وحده والخدمة ديالها. فهمتوا كيفاش؟ المهم كل وحده المشاهدين ديالها وكل وحده والعائلة ديالها. المهم راكم عارفين. دابا غادي نخليه اختي حتى غادي يبرد. وكما قلت لك الا كان وجهك شوية ناشف، انا بالنسبة لي وجهي دهني ما غنزيد حتى شي حاجة، صافي غنخليه غير بحال هكايا. كريم اللبان الذكر اللي كتشري باثمنه غالية، شتي كتشريها اختي باثمنه غالية، كتوجديه غير في دارك. وانا ان شاء الله باقي ان شاء الله غنحط معكم الوصفات بزاف. غير هاد الايامات شوية مبرزطه شي حاجة عائلية، داكشي علاش. صافي وغنرجع معكم ان شاء الله يوميا نبقى نحط لكم الوصفات الزوينة كما كنت في الاول. ملي كنت في الاول كنت كنحط بزاف الوصفات وكنت كنلوح ديما، كان شوية التفاعل. دابا ما بقاش التفاعل، ما عرفتش علاش. داكشي اللي يخليك تزيدي تهبطي، يخليك تزيدي ترخاي. ملي كتشوفي الفيديو تلاح تبارك الله وجاب لك مشاهده وجاب لك، صافي كتحفزي، كتنوضي كديري واحد الوصفة اخرى واحد الماسك. منها انا كنستافد، كندير لوجهي، منها نتوما كتستافدوا عاوتاني، كتاخذوا فكرة. بحال كتكونوا غادي معروضين ولا باركين ولا. المهم راكم عارفين ضروري اختي مرة كنبغيو نتهلاو في ريوسنا، ماشي نبقاو اختي على الكوزينة الكوزينة الكوزينة. انا دابا نيت راني كنصبن وكنصايب في الماسك، راه كتسمعوا في الماكينة، راه تكون كتسمع دابا في الفيديو، حيت مرة هكا ومرة هكا اختي، ما نبقاوش مقابلين غير الشغال وتماره وجري عليا نجري عليك. صافي اختي. المهم ملي غادي يبرد راني غادي نرجع معاك. المهم اختي صافي مني برد دابا غادي نطبقو على البشرة ديالي. من طبيعة الحال اختي البشرة تكون نظيفة، البشرة اختي تكون نظيفة، ما تكونش اختي فيها ليكخو ولا هذا سميتو شي حاجة دايرها على. المهم غسلي وجهك اختي عاد باش طبقي على البشرة ديالك، غتخليه اختي حتى غادي يكرم مزيان صافي وغادي تغسليه. الفريخ ديالي حتى كنبدا نهضر انا حتى هو كيبدا يهضر، حتى هو كيقول لكم تفاعلوا في القناة، ديروا اللايك وديروا الاشتراك. صافي اختي غادي ندير البشرة ديالي كلها، وديري العنقه، كديري هذا سميتو كاع البلايص اللي عندك كيبانو كحلين، غادي تطبقي لهم اختي هاد. عرفتي شنو هو الماسك ديال اللبان الذكر؟ راه واعر واعر بمعنى الكلمة واعر. شو صافي غادي نخليه حتى غادي يكرم واحد شوية صافي، وغادي نرجع معكم. شتي اختي، يلا المهم بين ما كرم وغسلت يديا ورجع معكم. شوفي اختي من بعد ما غسلت يديا، شوفي الايد اللي فيها اللي درت فيها، شوفي اللي ما درتش فيها، شوفي وشوفي الايد اللي درت فيها. اختي راه ملي كنعتنيو بالبشره ديالنا، راه ملي كنعتنيو بها راه حنا كنعتنيو بها، ومني اختي ما كتعتنيش بها راه كيولي وجهك حالته ما فيه ما يتشاف اختي. هانتي اي حاجة اختي كنديروها كنعتنيو بالبشره ديالنا كتولي تعطي واحد اللمعة راه ما نقولش لك. هانتي شوفي دابا اليد اللي معتانيه بها وشوفي الايد اللي معتانيتش بها. هانتي شتي دابا هادو بجوجات، وحده معتانيه بها وحده لا. يلا المهم اختي هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى يعجبك. الا وصلتي حتى لهنا اختي ديري لي واحد ال like والاشتراك، خلي لي شي commentaire زوين بحالك. وهذا الشيء اللي كاين اختي، وبسلام عليكم الى الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي.